تيجي بظهر المعلقه وتيجي كده بسنه بحته بسيطه من جوه كده، انفخه بس شويه بالمنفاخ هيبقى بالشكل ده. لازم يكون منفوخ شويه عشان ما يضايقكش وانت بتركبه. بعد كده بتيجي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا محمود مصطفى وانت بتتفرج على قناه هاكر العجل. النهارده جاي اعلمكم حاجه كده صيانه تعملها انت بنفسك، ازاي تفك الكاوتش لو عطلت في اي مكان، او العجله عايز تنقل الكاوتش اللي ورا قدام او اي حاجه بمعلقتين وانت في البيت. فهي الطريقه سهله وبسيطه، يلا نتبع. والنهارده هنستخدم المعلقتين دول في فك الكاوتش بطريقه سهله وبسيطه. وقبل المعلقتين لازم يكون معاك مفتاح 15 عشان تعرف تفك العجله من الكاوتش خالص. لو هتغير الكاوتش تطلعه بره العجله، لكن لو العجله مخرومه ممكن تفكها بالمعلقتين بس. وهنشوف ازاي دلوقتي بكل سهوله وبساطه. العجله بالشكل ده. بعد كده عندك في اي عجله هتلاقي استبات هنا. قبل الاستبات العجله ما ينفعش الكرسي بتاعها يكون واطي، لازم تعلي الكرسي شويه عشان ظهر. تعليه بالشكل ده، تقفل اللوك بتاعه. دلوقتي هنبتدي نفك الكوبايات اول حاجه بالشكل ده. هنجيب مفتاح 15. مفتاح 15 ده لازم تفكه. بتجيب صباعك بالشكل ده كده، اللي انت تفتح الجشمه للاخر، عشان لو جيت تشيل العجله كده مش هتتشال معاك. فتيجي بصباعك كده تشيل الجشمه كده للاخر، وبعد كده هتروح مطلع دي كده بكل سهوله. وبعد كده بصباعك ده بتفك منه الجنزير. دلوقتي المعلقتين دول اول حاجه هتعملها ان انت تفسي بيها العجله. انت دلوقتي جوه في البيت معكش اي عده ومعكش اي حاجه. هتيجي بالشكل ده كده على البلف بتاع العجله. بعد كده عندك في صاموله هنا بتبقى بعد البلف بتاع العجله، لازم تفكها عشان الكاوتش يطلع معاك بكل سهوله. دي بكل سهوله معانا اول حاجه المعلقتين. بص خلي بالك عشان ساعات في حاجات ممكن تبقى اي آلة حاده ممكن تيجي تخرم الكاوتش في الحته دي، فاحنا هنعملها بكل بساطه كده وحاجه بسيطه. تيجي بظهر المعلقه وتيجي كده بسنه بحته بسيطه من جوه كده، وبعد كده بتدوس على الكاوتش بالطريقه دي وتروح طالعه معاك بالطريقه دي. فاول معلقه انت بتثبتها كده كده، دي وظيفه اول معلقه. تاني معلقه بتحطها بعديها مسافه مثلا 10 سم او حاجه عشان تكون سهله معاك، وبتدخلها برده بالشكل ده. ما بتدخلهاش اول جوه، هي بس سنه بسيطه كده زاويه 30 كده او حاجه، وبعد كده بتروح مطلعها كده بره. بعد كده بتنزلها بطريقه لتحت. بعد كده بتيجي تاني بعديها ب 10 سم وتروح عامل كده اهو وطالعه معاك بعديها كده ب 10 سم. في ناس ممكن تيجي تعملها من الاخر من هنا، لا مش هتطلع معاك بسرعه. بعد كده هتيجي بعديها برضو ب 10 سم كده بالشكل ده حوالين داير. بعد كده هتبتدي تعمل حاجه سهله جدا. من اول ما تخلص نص الكاوتش بالظبط هتيجي بصباعينك كده او بايدك كلها عادي. بص تيجي كده من على السن بس بتشد عليك، بتلف العجله كده وانت بتشدها عليك، هتلاقي الكاوتش بيطلع معاك بكل سهوله. وبكده الكاوتش اتفك. بعد كده بتاخد المعلقه الثانيه بتسيبها زي ما هي. دلوقتي انت عملت الحركه ديت والعجله متركبه، وانت عايز تفك الناحيه دي بس، اللي هو الجنب ده بس، عشان مثلا الكاوتش مخروم او حاجه. اقول لك هنا تعمل ايه. هتفك نفس الفكره وهي راكبه على العجله، مش هتشيلها من على العجله. هتيجي على البلف نفسه وتروح دايس عليه للاخر كده. بعد كده بتدخل ايدك كلها من جوه، والكاوتش الداخلي انت بتلاقيه من جوه، فبتروح شده لفوق. اول ما بتشده لفوق البلف بيطلع معاك بره المخرج بتاعه. بعد كده بتشده كده الكاوتش بيطلع معاك بكل سهوله. كده احنا اتعلمنا في الكاوتش. ممكن نلحمه، ممكن اعمل لكم حلقه ثانيه ازاي تلحم العجله، بس دي الحلقه الجايه. بعد كده عايز تفك دلوقتي بقى الكاوتش كله، يعني الكاوتش بره مثلا الجنط نفسه. اقول لك انا تعمل ايه. هتشدها عليك كده، بتشدها لفوق بالشكل ده، وبعد كده بايدك
بتيجي بتروح شادد اللي هو الجونت نفسه عليك، وبعد كده بتدوس بحركه لتحت بالشكل ده، وبكده احنا فكينا الكاوتش. كده دلوقتي المرحله الثانيه اللي انت تركب الكاوتش. انت معاك كاوتش جديد، افترضنا ان ده كاوتش جديد وانت عايز تركبه في العجله بالشكل ده، ومعاك الكاوتش الخارجي والداخلي بتاعه وانت مش عارف تركبه. انا اقول لك ازاي هتركبهم بكل سهوله. تعالى اول خطوه هنعملها، هتحط الكاوتش الجديد في الارض بالشكل ده، وهتجيب الجنط بالشكل ده، هتحط اول سنه في الجنط اللي هي الناحيه دي، هتحطها من بره كده. بعد كده بايدك بالايد نفسها هتروح جاي بالشكل ده كده اهو، بتلمها عليك كده، هتلاقيها بتتوازن في النص. بعد كده دلوقتي عندي بقت طالعه، يعني هي نص داخل ونص لا. اول حاجه هتلاقي نص دخل منك شويه، فده طبيعي ما تخافش، حاجه بسيطه تعملها بايدك. برضو هترجعها كده كده، الكاوتش بقى مفكوك عادي جدا. بعد كده بتجيب الكاوتش اللي هو الداخلي بتاعك. حتى انت لو جايب كاوتش داخلي جديد وعايز تركبه هيبقى سهل، ممكن تنفخه بس شويه بالمنفاخ، هيبقى بالشكل ده. لازم يكون منفوخ شويه عشان ما يضايقكش وانت بتركبه. بعد كده بتيجي بتدور على المكان اللي هو كان فيه اللي هو البلف اصلا، فبتلف العجله كده اهو، ده المكان اللي هو المكان الدايره ده. بعد كده بتيجي من فوق بالشكل ده، بتيجي على مكان الدايره بالشكل ده كده. بعد كده بتحط اللي هو البلف مكانه للاخر كده. في حاجه عشان ما ننساهاش، الصاموله بتاعت البلف لازم تحطها في الاول، اول ما تدخل البلف. البلف لازم تركبها بالشكل ده عشان البلف ما يرجعش منك، تمام. بعد كده بايدك برضو بتجيب الكاوتش عليك كده شويه. بعد كده بتيجي عند الحته اللي هي فيها البلف، بتفتح بتشده لفوق كده شويه، وبعد كده بتعديه من فوق الكاوتش بالشكل ده كده، هتبقى العجله بالشكل ده معاك. بعد كده بكل بساطه بايدك برضو هتدخل الكاوتش بالشكل ده كده. بعد ما دخل بالشكل ده تحس ان هو طالع من اماكن واماكن. بعد كده بايدك برضو بتشد بقى عليك، يعني او بتيجي بصباعك كده عليك وبتقعد تلف العجله معاك. بص بتيجي بتدخل الكاوتش لجوه شويه كده، لو حته طالعه معاك وبتجيبه بالطريقه دي. ممكن في ناس بالنسبه لها اخر حته دي هتكون صعبه، تعال انا اقول لك تعملها ازاي. اول حاجه تتاكد ان انت دخلت العجله كلها من كل الاماكن. هيبقى معاك مثلا اخر 30 سم او اخر 20 سم، تيجي تدخلهم بايدك كده لا ما بيجيش معاك، فنرجع لوظيفه المعلقتين تاني. اول حاجه برضو بنجيب المعلقه، بس تخلي بالك وانت بتدخل المعلقه كده عشان ممكن تخرم الكاوتش نفسه، فهتخليك بطريقه سلسه كده وبساطه. بتحطها على السن بالظبط، ما بتدخلهاش جوه، يعني بص المعلقه فين، على السن بالظبط بعيد عن الكاوتش خالص. بعد كده بتطلعها بالشكل ده، بعد كده بتدخلها تاني بكل بساطه عند السن بالظبط، تروح مرجعها كده تاني ومدخلها. اخر حته معاك مش هتبقى محتاجه معلقه، بصباعك كده هتكون دخلت. وبكده احنا ركبنا الكاوتش. واخر خطوه هنعملها ان احنا ننفخ الكاوتش. بتجيب المنفخ يكون عندك في البيت وتبتدي تنفخ الكاوتش.